السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلاب الثانوية العامة. اليوم إن شاء الله مع المحاضرة السابعة ال140 نموذج الذهبي. شوف كده مع بعض. أول سؤال بيقول لي غواصة تغوص بعمق 16 متر تحت سطح الماء، ترتفع نص متر كل دقيقة. بعد كام دقيقة تصل الغواصة إلى السطح؟ نص متر يا جماعة كل دقيقة، يعني متر كل دقيقتين. تمام كده. طب 16 متر نضرب 16 في 2 32، نختار 32. يقول لي عددان مجموعهم 23، الفرق بينهما 7. ما العدد الأصغر؟ ركز في كلمة يا جماعة، الأصغر أو الأكبر لكل واحدة لها حالة. تمام كده. طبق كده المعادلتين. أقول له اعتبر الأول أكبر س والأصغر ص، مجموعهم يا جماعة 23. طبعا ممكن أحل بالتجريب، بس كده أفضل هنا في الحالة دي. أقول له هنا س ناقص ص الفرق بينهم 7. لو طلب مني يا جماعة العدد الأكبر اللي هو س أجمع، طلب مني الأصغر أطرح المعادلتين، أطرحهم من بعض عشان تخلص من الأكبر. يبقى سين راح مع بعض، خلاص راح، بطرح أهو راح. طب صاد ناقص صاد يعني زائد صاد باتنين صاد. 23 ناقص 7 هيدينا 16، أما أقسم على 2 يبقى صاد بتساوي 8. يبقى العدد الأصغر يا جماعة اللي هو 8. يقول لي هنا صائد باع 50% من السمك ورمى 9 في البحر، وتبقى معه في السلة 27. يعني معناها كده ال50% اللي رماهم، الباقي ال50% اللي هم 9 و27، يعني 36. دول بيمثلوا 50%. طب عايز ال100% يا جماعة، اضرب في طرفين في 2 يبقى 72. يقول لي هنا إذا كان في الشكل المقابل ده هو مكون من مربعات، مساحة المربع الواحد 4 سنتيمتر مربع. قارن بين الكمة الأولى مساحة المظلل الكمة التانية 2. يعني يا جماعة المربع الواحد ده كده ب4. تمام كده. طب تلاحظ حتى الجزء ده بدون ده كمان بدون ده أكتر من النص، أكتر من 2. طب لو جبت ده مع ده كمان طبعا هيبقى إيه 4. يبقى القيمة يا جماعة الأولى مساحة المظلل أكبر. اختار إيه الأولى. بعد 3 ساعات تكون قبل نصف الليل بساعة. قبل نص الليل بساعة يعني الساعة 11. كم تكون الساعة الآن؟ هرجع يا جماعة 3 ساعات للخلف. 3 ساعات بقت 10، كمان ساعة بقت 9، كمان ساعة بقت 8. أختار 8. تمام. أوجد الناتج التقريبي بعد التقريب يا جماعة هون. جذر 9 ضرب 3.9. هقرب الرقم ده إلى 4، يعني يبقى برضه جذر 9 يا جماعة في 4، مش تضربش ولا حاجة. تطلع برضه دي ب3، تطلع برضه دي بكام؟ ب2. 3 في 2 ضرب 2 بيدينا 6. لو ضربت برضه 36 على جذرها 6 عادي. واللي هنا عند ضرب عدد ضرب في 4 وأضيف إليه 7 أصبح 25. هستعمل هنا الحل العكسي، عكس كل حاجة يا شباب. قلنا أجيب من الآخر أضيف إليه 7، يبقى أطرح منه 7 يا جماعة. 25 ناقص 7، يعني هيصير كده كام؟ 18. تمام 18. هنا قال لي ضربة في 4، اقسم على 4 يا جماعة. نص 18 9، ونص 9 4.5. كده قسمت على 4. إذا زرع مزارع 300 فسيلة في 60 يوم، فكم يوم يحتاج 10 عمال لزرع نفس العدد من الفسيلة يا جماعة؟ السؤال ده مهم جدا، إن أنا أخلي المنتج في النص. خلي بالك يا جماعة، المنتج نفسه في النص. هو عامل واحد بس زرع 300 فسيلة في 60 يوم. طب قول لي السؤال يا جماعة إيه؟ كم يوم يحتاج 10 عمال؟ أخلي هنا 10 لزرع نفس العدد من الفسيلة. برضه يا جماعة 3 دي 300. دي مطلوبة عدد اللي هو إيه كم يوم. نضرب كده يا جماعة، ده ضرب بالمنظر ده كده وده كمان. يعني هقول له هنا في الآخر كام؟ 10 ضرب 300 ضرب س تساوي العكس 1. طبعا يساوي في 300 في 60. 300 تروح مع 300 خلاص. اقسم على 10 واقسم على 10 فيها الستة. الحل عندي يساوي 6. أسهم خالد 3 أضعاف أسهم أخوه عامر في شركتهما. إذا كان أسهم عامر 600، يعني أقول له مثلا يا جماعة هنا خالد وهنا عامر. خالد 3 أضعاف، يعني أنا مثلا يا جماعة خالد ده 3، يبقى ده 1. طب قال لي السؤال إذا كان أسهم عامر 600، ده 600 يا جماعة.
فما مجموع الأسهم في الشركة. لازم أجيب أسهم مين؟ طبعا خلي الزمن 3 أضرب دي في 3 بس 1800. مجموع الأسهم كلها 1800 زائد 600 ب2400. يقول لي إذا كان سعر كيلو الطحين الأبيض ريالين وسعر كيلو الطحين الأسمر 3 ريالات، قارن بين ولا 6 كيلو طحين أبيض، يعني 6 ضرب 2 ب12، زائد 4 كيلو طحين أسمر، 4 الأسمر ب3 يبقى 4 يا جماعة 12، يعني في الآخر 24. تمام كده. التانية القيمة التانية 8 كيلو طحين أسمر، يعني 8 ضرب 3 بيدينا برضه يا جماعة 24. القيمتين متساويين، اختار ج. أوجد نسبة مساحة المثلث ه ب ج. المثلث ده يا شباب إلى مساحة المستطيل كله. في قاعدة عندك بيقول لك إيه؟ إذا عندك مثلث مثلا يا جماعة شكل رباعي فيه ضلعين متوازيين زي ده، متوازيين هما طبعا هم متوازيين، ومثلث مشترك معاه في القاعدة زي كده يا شباب بيساوي نص مباشرة. القاعدة كده بتساوي نص، يعني 1/2. اختار النسبة 1/2. طبعا لو كان قال مساحة المستطيل إلى المثلث كنت أقول 2/1. حديقة مستطيلة طولها ضعف عرضها، وحدة بسور طوله 36 يا جماعة، يعني المحيط كله 36. أول المساحة بالمتر، يعني معناها يا جماعة هنا إيه؟ الطول أهو ده ضعف العرض. طب توزن العرض بكام؟ ب18. 18 طبعا النسبة جاهزة سهلة جدا، عندك تقول له 12 بالتجريب وكام؟ 12 6، عشان ده ضعف ده. مجموعهم كام يا شباب؟ ومجموعهم 36 18. تمام كده. 6 ضرب 12 ب72. قارن بين كام الأربعة التانية. الرقم ده يا جماعة تعمل إيه هنا في الحالة دي؟ هعمل ده كأنه 4 كده. 4 خليها هنا مثلا رقمها 1. هضرب ضرب تبادلي يا شباب واكتب الحل في كل واحدة. 4 ضرب الرقم ده، 1 ضرب الرقم ده. 1 ضرب طبعا هو نفسه 7 5 1 1 فاصل هنا 1 يا جماعة. طب 4 ده يا جماعة 4 في 4 16. 4 ضرب 8 32 يبقى 33. 4 في 3 ب12 و3 15. حط الفاصل هنا وحط 1 يا شباب. قارن كده هتلاقي عندك ده أكبر، يبقى الأربعة يا جماعة أكبر اللي هي القيمة الإيه؟ الأولى. اختار الأولى أكبر. يقول لي هنا إذا كان إنتاج 1000 مصنع 1000 معلش أنا آسف، إذا كان إنتاج المصنع 1000 علبة، أوجد نسبة الأناناس. طبعا يا جماعة عايز النسبة هنا ال1000 وشايفيني بحاجة بحاجة، بس ممكن يفيدني بسؤال تاني. النسبة طبعا هي سهلة، 40 زائد دول مع بعض كده 20، يبقى كده 60 و30 كمان 90، إذا الباقي 10%. أختار 10% يا جماعة، 60 دي مع 10%. طيب بيقول لي هنا السؤال: إذا كانت سرعة السيارة 100 كيلو متر في الساعة، خرجت من المدينة الساعة 6 صباحا وكانت المسافة 225، فمتى تصل السيارة يا جماعة؟ نحسب الزمن، يعني الزمن هيساوي المسافة على السرعة، يعني هتساوي 225 مقسومة على 100. لما أقسم على 100 يا شباب هحط الفاصلة بعد رقمين 2 و25 يا جماعة. يعني ساعتين 25 دقيقة؟ لأ طبعا غلط، دي 25 يعني ربع الساعة. طب ربع الساعة فيها كام دقيقة؟ 15 دقيقة، يعني ساعتين و15 دقيقة. الحل يا جماعة تمام كده. طب الساعة كانت 6 وكمان ساعتين وربع، يبقى الساعة 8 وربع. خلي بالك الاختيار التاني موجود أهو، لو اخطأت هتختار ده بالغلط. في عندي سؤال مرتبط يا جماعة بالرسم عليه برضه، السؤال التاني بعد كده بيقول هنا إيه: في الرسم السابق أوجد عدد العلب العصير الليمون إذا انخفض إنتاج المصنع للنصف. نرجع يا جماعة للسؤال التاني معلش كده ثواني. إذا انخفض للنصف، الليمون اللي هو عندي الأصفر ده، اللون ده يا جماعة أصفر أهو، 30% يا شباب. طب المصنع 1000، احسب 30% من 1000، بعد كده إيه هات نصها، يبقى 30 في 1000. معلش كتابة مش مظبوطة، على 100. الأصفار راحت مع صفر نعم يا جماعة. خلاص. 30 في 10 ب300، هيدينا يا جماعة 300. نص 300 150، أختار 150.
سؤال جميل جدا، بيقول لي السؤال 23 ده: إذا كان س في س تربيع بتساوي عدد فردي، فإن قيمة س تربيع بكام يا شباب؟ س تربيع بكام؟ إمتى أحصل على عدد فردي؟ تجرب، لما مش عارف جرب، قول مثلا عدد فردي زي 3 في 5 مثلا ب15. طب 3 في 3 ب9، كله فرد يا جماعة، لازم ده فردي وده فردي، يعني س تربيع ده لازم يكون فردي. طيب ده زوجي، ده زوجي، ده زوجي، ده فردي، نختار الحل كده. تمام كده. بيقول لي هنا: كان مصنع ينتج ألوان أحمر أزرق أصفر أخضر، كما اللون رقم 70. هنقسم بس 70 على 4. طبعا يهمني النتيجة ولا الباقي؟ يهمني الباقي. طب 70 يا جماعة، 7 على 4، 7 فيها كام؟ 4. 7 فيها 4 واحدة وباقي 3. نحط هنا بقى 30. 30 قسمة 4 فيها 7 وباقي معايا 2 يا جماعة، 2. أبدأ أعدل من جديد كده من الأول. يبقى 1 2. إذا هو لونه إيه يا جماعة رقم 70؟ أزرق. أختار الأزرق. قارن بين القيمة الأولى: سرعة رجل يقطع 245 كيلومتر في 3 ساعات. التانية: سرعة رجل يقطع 380 كيلومتر في 5 ساعات. هقسم دي على دي يا جماعة، هقسم من 245 على 3. تمام كده. 24 على 3 فيها 8. 5 على 3 يا جماعة فيها الواحد، بقى معايا 2. أحط لها فاصلة بقت 20، وأحط هنا معلش صفر، وأحط هنا فاصلة. صفر وفاصلة. 20 على 3 يا جماعة فيها 6، يبقى 81 وكام؟ و6 من 10، أو تلتين، هي نفسها 6 من 10 برضه. الحالة التانية: 380 على 5. 380 قسمة 5. طبعا مثلا 380 على 5 فيها أقرب حاجة 7 يا شباب. 7 كده. المسألة وضحت خلاص إن الأولى أكبر، بس هكملها معاكم. باقي معايا في الحل طبعا 380 على 5 فيها 7، وباقي 3. 30 على 5 فيها إيه؟ 6. 76. طبعا القيمة الأولى إيه؟ الأولى أكبر. 4 أشخاص: خالد ورائد وأحمد ووائل، أرادوا شراء جوال ب500 ريال. ركز، السعر كله 500. دفع خالد 5 أمثال رائد. دفع رائد نصف ما دفعه كل من أحمد ووائل. تمام كده. يعني أحمد دفع 10، يبقى هو دفع 5. طيب كم دفع رائد؟ اللي هو جماعة تاني واحد. نحل بالتجريب. اعتبر مثلا رائد 150. يلا 150 في 5 ب750. ده هو كله ب500، يبقى ده ما ينفعش. طب 50 يا جماعة، نقول مثلا دفع 50. طيب لما رائد 50، يبقى أخوه خالد دفع 5 أضعافه، يعني 5 في 50 ب200. 250. وخالد 50. طب قال لي كمان إن رائد نصف ما دفعه أحمد ووائل، يعني أحمد ب100 والتاني أخوه ب100. جمع كده 100 100 200 250 و250. 500 صح يا جماعة، يبقى الحل هو 50 بالتجريب. أوجد ناتج ضرب يا جماعة. تلاحظ كده الإجابات كلها فيها 128، يعني ما ضربتش نفسي في الضرب، هجمع بس علامات فقط، هجمع العلامات. يبقى الحل عندي ب128. علامة بعد هنا 3، هنا بعد 1 يبقى 4. نجمع يا جماعة 4 واتنين يبقى 6. تمام كده. يبقى الفاصلة بعد 6 أرقام. عدي من اليمين هنا لليمين، أبدأ كده. ده 1 2 3. أحط كمان 3 أصفار عشان يكون 6 يا جماعة بعد الفاصلة، زي كده. يبقى الحل هو إيه؟ ألف صح. سؤال 19: قارن بين القيمة دي يا جماعة والقيمة التانية عندي بكام؟ ب1000. طيب لو اعتبرت القيمة دي مثلا يا شباب، لو اعتبرتها 1000، خلي بالك، لو دي 1000، 1000 تربيع يعني مليون. مليون ناقص كام؟ أو بمعنى تاني، في حل أحسن من كده معلش. إن أنا استعملته قبل كده. هضرب ده في 1000 أهي على 1. اضرب تبادل يا جماعة، ده تبادلي. مش خلي بالك، ده 1003 في 1000 يديني كام؟ تقريبا هيبقى مليون. تمام كده. والتلاتة دي يا جماعة بتتضرب هنا، هتبقى مليون وكام؟ و10,000. إن مضرب 3 دي تتضرب مرة هنا في الواحد، ومرة فين؟ في رقم. طيب يبقى كده مليون قدام 1 2 3 4 5 6 أرقام صح؟ ده يا شباب ده هيبقى كام؟ ده مليون تربيع مليون 999. اعتبرها دي 1000. اعتبرها 1000. تمام كده. تربيع بمليون. مليون ناقص 3 كمان، هيبقى ده أقل من ده بكتير. تمام كده. يبقى ده أكبر. ده كده أكبر.
أوجد قيمة هاء زائد ياء. طبعا هاء وياء متطابقين يا جماعة متساويين، تكون الرأس. دي كلها زاوية مستقيمة 150، إذا دي 30، دي كمان 30، يبقى الحل كله ب60. أوجد مجموع النساء في شهر رمضان. شوف يا جماعة كده، عندك أدي شهر رمضان أهو. تمام. النساء عندك اللي هو الأصفر ده، واللون اللي هو الإيه، الأزرق، الرصاصي، اسمه الرصاصي. طيب اللي هو ده يا جماعة، ده يعني وده، ده وده. طب دول بالتقريب كده يا شباب. النساء معلش، لا أنا آسف. النساء البلاغات أهو، الأصفر هو ده وده يا جماعة. خلاص. عندك ده أدا 70 و70، والتاني بالتقريبا كده 20، يعني 90. السؤال ده، سؤال بيقول لي هنا يا جماعة: أوجد نسبة الزيادة في عدد المصانع في السعودية من عام 90 لعام 2010. 90 اللي هو الأزرق، والأورنج اللي هو 10، وده السعودية يا جماعة زي كده هو. طبعا أنا بقى أجيب الزيادة أو الفرق بين الاتنين، وبقسم على الأصل اللي هو 300 وكام، اللي هو 350. الفرق يا جماعة هطرح تلاتة طبعا، يبقى 542 طرح، القلم راح فين، طرح 350. اتنين زي ما هي يستلف 14 ناقص 5 ب9. تمام. وهنا 4 ناقص 6 كام، 192. يبقى يا جماعة هقسم 192 على الأصل اللي هو كام، 350، وأضرب في 100 في المية عشان أجيبها إيه، طلب مني نسبة. تعمل في المية والنسبة، مهمنيش أكتب، المهم أحسب دي بس وخلاص. واضح كده يا شباب؟ طيب أنا هختصر مع بعض، بدل الصفر مثلا ده يروح مع الصفر ده. لو قسمنا مثلا على الخمسة، دي فيها 7، على الخمسة دي فيها 2. اختصر دي كمان على السبعة يا جماعة. 19 ما نضربش، ضربت هتكبر الرقم، خليه في الآخر. اقسم الأول 19 على 7، دي فيها الاتنين، 2 في 7 ب14، يعني بقى 5. 52 يا جماعة على 7، طبعا 7 في 7 ب49، يبقى فيها كمان السبعة. بقى معانا كام؟ 49 من 52، 3 يا شباب، 3. الباقي عندك أهو 3. 3 على 7 ما ينفعش، هحط لها صفر 30 وأحط هنا فاصلة، أحط لها هنا فاصلة يا جماعة. 30 على 7 فيها 4، كفاية كده نوقف ونضرب في 2 بس، اضرب في 2، أصبح ده يا جماعة 8. 2 في 7 14، 2 في 2 ب4، 1 5، 54 و8 بالتقريب توصل كام؟ لما أقربها توصل 55%. وده الحل الصح. يبقى بسيطة يا جماعة زي كده. طيب هنا سؤال يقول لي: أوجد نسبة المظلل إلى الشكل. طبعا الجزء ده يا جماعة هو نفسه ده، المظلل كده بالنص نص، يعني 50%، مش محتاجة سؤال خالص، سؤال هدية في الامتحان. ما العدد الذي إذا أضيف إليه نصفه وربعه كان ناتج 21؟ هنجرب. خلي بالك طالما قال لك نصفه وربعه لازم يقبل اسم على الاتنين وعلى الأربعة. مين يقبل اسم على الاتنين والأربعة يا جماعة؟ ال12. طب ما نتأكد كده من الحل. نصه اللي هو 6، ربعه اللي هو اقسم على 4 ب3، جمع كله على 18، 21 صح. قسم محمد طوله بالسنتيمتر فوجد أن طوله 3 أمثال. ركز في الكلام، 3 أمثال طول أخيه خالد. ما طول محمد علم بأن طول أخيه عدد صحيح. تمام كده. طالما قال لي 3 أمثال وعدد صحيح يا جماعة، لازم طوله يبقى الاسم على 3. طيب متى العدد يكبر قسم على 3؟ إذا كان مجموع العدد من عوامل التلاتة، أو من إيه، يقبل الاسم على 3. تجمع كده هتلاقي ده ب4 ما يقبلش، ده 4 و1 وصفر. 5 لا يقبل. طب 5 و5 10، 11 لا تقبل. 5 و6 11 و1 12 يا جماعة، 12 يبقى الاسم على 3. مستطيل بعد التقريب طوله 9 سنتي، كم كان يا جماعة؟ كان كام الأول؟ لو قربت ده يطلع ب8، لأن 4 أقل من 5. قربت ده يطلع 9، قرب ده يطلع 10، يبقى 10. هنا يدي برضه يا جماعة 10. الحل هو 8.7. النسبة بين مساحة دايرة 1 إلى 144. ما النسبة بين نصفي قطري الدائرتين يا جماعة؟ طبعا المساحة دي مين؟ اللي هي ط نق تربيع. تمام كده. طب ط نق تربيع على ط نق تربيع تانية، ده 1 ولا 2 يا جماعة؟ لو التاني
تروح مع طه. يبقى نق تربيع نق تربيع بتساوي 1 على كام؟ على 144. هات الجذر للطرفين. يبقى نق 1 على نق 2 بتساوي 1 إلى 12. حل أهو. إذا قسمت 32 حلوى على 12 شخص بالتساوي، كم قطعة باقية؟ هنقسم يا جماعة 32 على 12. دي فيها كام 12 يا شباب؟ فيها 2 على 2. 12 12 24. طيب الباقي هو الفرق 32 ناقص 24 بس. اطرح تنقص دي بس يا جماعة، هيديني 8. نظر مسافر إلى شاشة الطائرة فوجد أن سرعة الطائرة 900 كيلومتر في الساعة، يعني كل ساعة 900 كيلو كل 60 دقيقة. كقطعة من بلد الإقلاع 635 كيلومتر، والزمن المتبقي 60 اللي هو ساعة يا جماعة. احسب المسافة بين البلدين، يعني يجمع كله قد إيه هو. هو مشي خلاص 635 قطعها خلاص، اللي باقي له مسافة ياخدها في ساعة اللي هي 900 كيلو. اجمع ده زائد 900 يا شباب. 900 عدد 35 زي ما هي، وستة وتسعة 15، يبقى 1500 كام؟ 35. أوجد طول باء ج إذا كانت مساحة الشكل يا جماعة كده مساحته ب55. طب عايز طول باء ج يا جماعة الأول. معنى أصح هات لي مساحة المربع ده يا جماعة بكام؟ ده. طب أجيبها إزاي؟ هجيب المساحة الكلية الأول بالكامل كله، اللي هي 8 في 8 ب64، واطرح منها مساحة الجزء ده أهو، اللي هو 55 يا جماعة. 55 يطلع عندك بكام؟ 14 ناقص 5 ب9 يا جماعة، يبقى 9 بس. طيب ده 3، إذا ده كمان كام؟ 3 برضه، عشان ده يصبح كده مربع. تمام كده، يبقى الحل عندك ب3. أوجد رقم المجهول. هحاول، طبعا عارفين إن النمط ملوش قاعدة يا جماعة خالص، أحاول أكتشف أنا النمط ماشي إزاي. لاحظ عندك كده، هنا 1 4 2، دي نص 1، هنا 4، دي نصها. طب وهنا نص 4، نص 8 4، ف4 كمان ب16. الخلاصة يا شباب، بجيب نص العدد ده، نصه، وأضربه في العدد اللي هنا. نص ده 2 في 1 ب2. نص 8 4، 4 في 4 16. نص 8 4، 4 في كام؟ 36. عارفين إن 4 في 9 ب36. يبقى الحل يا جماعة عندي 9. مساحة مربع تساوي مثلي مساحة مستطيل بعدها 2 و9 يا جماعة أهي، خلي بالك. طيب مساحة ده كام؟ المستطيل ده اللي هو 2 و9. مساحة 2 في 9 ب18. طب المربع ضعف، لأنه له مثلين. مربع ضعف يا جماعة، يبقى مساحة المربع 6 وكام؟ 36. يبقى طول ضلع المربع كام؟ عدد الجذر ب6. 6 في 6 ب36. إذا كانت الزاوية هاء م واو ب120، شوفها كده على الرسم، هاء م واو دي يا جماعة 120. طب المطلوب إيه؟ أوجد زاوية واو م فاء. واو م فاء الزاوية يا شباب، طبعا ده خط مستقيم، هتكمله ب60 يا جماعة، إذا دي 60. أوجد متوسط الطلاب غير الشهر. كلمة يعني متوسط يعني متوسط، هجيب المجموع وأقسم على عددهم. طب غير السعوديين عندك اللي هو مين؟ غير السعوديين هو الأورنج ده، أورنج يا جماعة. تلاحظ عندك ده 50 أهي، وده كده 25، وهنا ده 75. نجمع كله يا جماعة، 25 و50 ده 75 و75 كمان يدينا 150. 150 على عددهم كله 3، يعني 50. أول عدد المراكز الزائدة من عام 97 لعام 98 يا جماعة. الفرق بينهم إيه؟ أشوف فين 97. 97 أهي، اللي هي 110، و98 اللي هو 124 يا جماعة. الفرق بينهم بس 124 ناقص 110 بيدينا 14. يبقى الحل عندي 14. مجموع العمال العاملين في قطاع الأمل والمعاينة. ده الأمل يا جماعة هو، ماشي، ده الأمل وده المعاينة، مالهم؟ ونشوف الخيارات يا جماعة. أكبر مجموع عدد الأطباء، ولا أكبر مجموع عدد الممرضين، ولا متساوي مع الأطباء، ولا أقل من الأطباء؟ الأول نشوف يا جماعة الأمل ده كام والمعاينة. الأمل لوحده كده ده 500، ولا كمان 3000 يا جماعة، هو 3500
وهنا كمان 2000، يبقى 5500 اللي هي للأمل بس، 5500. المعاينة طبعا هتبقى أدي 2500 و1500، 4000، 4000، 5 يا جماعة، 5 يبقى كله 10000 وكام؟ 10500. تمام كده. هل هو أكبر مجموع عدد الأطباء؟ طيب كم عدد الأطباء يا جماعة؟ الأطباء اللي هو الأورنج ده، ده 500 هنا و1500، والسقف ده حوالي 1000. طبعا يا جماعة أكبر. أختار ألف مكملش الباقي، لا تكمل الباقي عشان متضيعش وقتك. بقول هنا يمثل الشكل يا جماعة اللي هو عدد الطلاب بحسب عدد الأحرف، وكل شكل 5 طلاب. يعني شكل واحد 5 يا جماعة، يبقى يعني 5 بتلات حروف بس اسمهم 3 حروف، وعند 10 تبدأ 4 حروف اسمهم 4 حروف. هعمل إيه هنا يا جماعة عشان أجيب عدد الطلاب كلي؟ طبعا ده ب5، عدت كله واضرب في 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 في 5 ب50. يقول لي هنا ما قيمة، طبعا أنا جايب التقريب يا جماعة، الرقم ده قربه إلى كام؟ تدي لواحد بقت 5/10 هي نص يعني، يبقى نص. 75% يعني 3/4 في 8. اختصر طبعا 2 في 4 تحت مع ال8 يا جماعة، يبقى لي 3. هنيجي للسؤال اللي بعد كده. بيقول لي أي النقاط التالية تقع في المنطقة المظللة يا شباب؟ 6 وسالب 1، طبعا 6 هنا، هي سالب 1 تحت هنا بره. -2 و1 يا جماعة، أنا -2 في الإكس هنا كده بعيد جدا، -2 في الطرف التاني دي برضه بعيدة. 1 وسالب 2، 1 من إكس هنا كده تقريبا -2 يا جماعة، بالتقريب هنا برضه داخل الحل ما تكملش التجارب هي دي بس. قارن بين القيمة الأولى قيمة س، القيمة التانية 30 يا جماعة. 30 أجيب س دي إزاي؟ طبعا أنا مفتاح الحل في المثلث ده 30 وده 50 يا شباب. تمام كده. ودي زاوية خارجة عنه، ممكن بطريقة الحل دي زاوية خارجة بتساوي الاتنين دول مع بعض، هتساوي 80. طب 80 و50 130، إذا دي 50. بطريقة الحل يا جماعة طبعا دي أكبر من 30، يبقى الأولى إيه؟ الأولى أكبر. كان ممكن برضه أجيب مجموع الاتنين دول مع بعض، دول ب80 يبقى دي كده 100، يبقى إذا دي زاوية ب80 وهكذا يعني. بقول يا جماعة هنا مرتب فرد في الأسبوع 2895 ريال، يصرف منه 10%، كم المتبقي؟ في طريقتين الحل، ممكن أول طريقة أحسب 10% وأطرحها من الرقم ده، أو مرة واحدة أحسب 90% مرة واحدة يا جماعة. 90% من العدد، 90 في العدد ده زي ما هو جاي كده 5 9 8 2، وأقسم على كام؟ على 100. طير صفر مع من الاتنين دول، مثلا صفر مع صفر، والعشرة خليها في الآخر نقسم عليها مرة واحدة وخلاص. أضرب 9 في الرقم ده، 9 في 5 ب45، معانا الأربعة يا جماعة فين بقى؟ معانا الأربعة. 9 في 9 ب81، وأربعة يبقى 85، أنا معانا 8 عشان ما نغلطش. التسعة في 8 ب72، 72 و8 يبقى 80، نحط صفر، وبرضه معانا 8 يا شباب. التسعة في 2 ب18، 18 و8 26. خلي بالك هقسم على كام؟ على 10، لأن أحط فاصل بعد رقم واحد بس. كان 2605، بالتقريب 2600. بيقول لي ما قيمة العدد -6 طرح رقم مطلق يا جماعة، دي بتخلي رقم موجب، يعني ده موجب 6، بس دي بره رقم مطلق. ودي 8 يا جماعة، 6 ناقص 8 ب -2. إذا كان 15 س تربيع بتساوي 7، فما فين قيمة 15 في 7 س تربيع يا جماعة؟ تلاحظ عندك إيه؟ القيمة الأولى أهي، دي 15 س تربيع اللي هي مين؟ هي 7. تمام كده. طب إيه اللي زعلها؟ ضرب في 7 بس. اضرب هنا في 7 على الطرفين، أضرب ده في 7 أصبحت ده، كمان ده في 7 يا جماعة أصبحت 49. 27 على 3 س تساوي 7 على 14. أختصر قبل أي حاجة يا شباب، السبعة هنا فيها الواحد، على السبعة هنا فيها الاتنين، على التلاتة هنا فيها الواحد، على التلاتة فيها كام؟ التسعة. عايز س ضرب تبادلي، 9 ضرب 2، 1 ضرب 1، يعني 9 في 2 يا جماعة بكام؟ ب18. السؤال اللي بعد كده بيقول لك إذا كانت س أكبر من صفر، ركز في الكلام ده كويس جدا. أكبر من صفر يعني س دي موجبة يا شباب، س موجبة. صاد أقل من صفر يعني سالبة. قارن بين 2 س ناقص ص، والتانية س زائد 2 ص يا جماعة. هحط أرقام من عندي، مثلا س أكبر من صفر خليها ولتكن س بتساوي 1،
صاد أقل من صفر خليها -2 مثلا. ونجرب يا جماعة كده، 2 ضرب 1 كمان أقولها 2 ضرب 1 ب2 ناقص ناقص يا جماعة خلي بالك طرح هنا وطرح هنا يبقى -2 يعني هيدينا 4. الحالة دي خلاص دي أكبر. طب هنا يا شباب هتلاحظ كده عندك س ب1 -2 في -2 يعني -4 ب3 يبقى الحالة دي الأولى أكبر. طب لو خدنا مثلا السين غير الواحد خليها مثلا نص مثلا، ودي خليها زي ما هي يا شباب 2 في نص ب1 ناقص ناقص برضه هيبقى زائد أي رقم أيا كان 2 مثلا يبقى زائد هنا 4 يا جماعة. خليها 2 زائد 2 بتساوي كام؟ 3 يبقى الأولى ب3. طب هنا س بنص يعني نص، طبعا 2 في -2 ب4 نص ناقص 4 يا جماعة يعني -3.5 برضه بالسالب. الأولى إيه؟ في كل الأحوال الأولى أكبر. أختار الأولى. أكمل النمط 0 2 6 12. بزيد كل مرة يا جماعة. هنا كام؟ هنا زودت 2 هنا زودت 4 هنا زودت 6 بزود كل مرة عدد زوجي. هنا زودت 8 إذا هنا زود 10. 20 زائد 10 30. طيب قول عددان صحيحان موجبان مجموعهم 42 إذا كان الأول 3/4 التاني. قارن بين يا جماعة كم نقول العدد التاني كام؟ القيمة التانية 25 أحسبها. عددين مجموعهم مثلا اعتبروا س زائد ص مجموعهم 42 يا جماعة. قال لي شرط الأول 3/4 التاني. ده 3/4 يا جماعة ممكن أشيل ده أخليها س و3/4 س يا جماعة 3/4 س برضه. ونجمع بس 1 زائد 3/4 بكام؟ 1 زائد 3/4. دي طبعا تخليها 4/4 يا جماعة. الواحد ده يبقى 7/4. 7/4 س ب42. طيب أضرب طرفين في كام؟ في 4/7 عكسها. أصبحت س هتساوي 42 ضرب 4/7. أما أقسم ده مع ده كده يدينا 6 في 4 ب24. الأولى يا جماعة أهو. العدد التاني هنا عندك ده 24 وهنا 25. طبعا قال لك مجموعهم 42. أنا جبت س يا جماعة ب24 س ب24 تمام كده. طب هو قال لي خلي بالك إن س هي الأولى 3/4 التاني 3/4 كانوا 10. متقوليش بقى إن دي أكبر أقل لأ، دي 3/4 ده. طب اضرب ده في 3/4 يا جماعة هيديني كام؟ 24 على 4 فيها 6. 6 في 3 ب18. في كل الأحوال الإيه؟ الأولى أقل يا جماعة. ناخد إيه؟ التانية نتأكد بس من الحاجة. دايرة نص قطرها 2 سنتيمتر. قارن بين القيمة الأولى يا جماعة مساحة المظلل التانية طه. طبعا طه 3.14. ده يا جماعة عبارة عن مثلث أهو. مساحة المثلث بتساوي نص القاعدة اللي هي 2 في الارتفاع اللي هو برضه 2 لأن نص قطر نص قطر يروح مع ده يا جماعة يدينا في الآخر 2. المظلل ده مساحته 2. طب وطه 3.14 يبقى طه أكبر التانية أكبر. مع محمد 27 قطعة مستطيلة و15 قطعة مربعة يا جماعة. لكي يصنع صندوق واحد يحتاج 4 قطع مستطيلة يعني 4 من مستطيل يا جماعة 4 مستطيل و2 قطعة مربعة 2 إيه؟ مربع. كما أكبر عدد من الصناديق يمكن صناعته. هنجرب نجرب يا جماعة كده. 4 في 6 عندك إيه؟ 4 في 6 ب24 و2 في كام؟ في 6 برضه ب12. 2 في 6 يا جماعة ده عندك ب12 تمام كده. طبعا يبقى أكبر حاجة عندك ممكن تحصل عندك هو 6. 6 أرقام بس. لما أضرب 4 ده 4 في 6 مش هكمل عليه معلش أنا آسف. 4 في 6 ب24 واتنين بره يا جماعة ضرب في إيه؟ في 6 عشان أعمل نفس 24 صندوق. هم نفسهم كام؟ ب12 تمام كده. مركز الدايرة. مين مركز الدايرة يا جماعة؟ أوجد قيمة قياس كل من الزاوية س. أول قياس زاوية س. طبعا ده نص قطر يساوي نص قطر يا جماعة أهو طبق الساقين. إذا دي 50 برضه. 50 و50 100 إذا دي 80. ما قيمة جذر 10 على جذر 5 زي جذر 6 على جذر 3 يا جماعة. هنقسم الجذور عادي. هيديني هنا جذر هنا جذر 2
زائد جذر 2 كمان، يعني بيساوي 2 جذر 2.